نحبوا نوصلوها وان شاء الله يسمعوا الصرخات هذوما المسؤولين متاعنا، من المسؤولين اللي يحضر معنا في الاستوديو الدكتور خير الدين زاهي، هو نائب رئيس كتلة الإصلاح، عضو في لجنة الصحة والشؤون الاجتماعية بمجلس نواب الشعب، وأخيرا ولا رئيس لجنة الصحة والشؤون الاجتماعية في المجلس الجهوي بالسليان. مرحبا بك عندنا 10 أيام. شكرا سي حاتم على الاستضافة. دائما نرجع للإذاعة الوطنية اللي هي الإذاعة الرسمية وهي الإذاعة الوطنية. نعم دكتور، باش نبدا معك بلجنة الصحة في مجلس نواب الشعب. البارح عملت ندوة صحفية وعملت صرخة، واخيرا سمعنا صرخة. لا سي حاتم، انا كعضو لجنة الصحة عملنا برشا صرخات، ولكن لا من المجيب ولا من المستمع. لا ما نرموش المنديل، احنا هاني وجودي اليوم هنا باش نفسر الوضعيه الكارثيه اللي وصلها سليانه، خاصه سليانه، ونقول لك شنو الاسباب والمسببات وما هي الحلول. باهي يا سيدي، هات نمشي معاك لسليانه، لانه سليانه من الولايات المضروره بشكل كبير معناها. واللي وقلت لي عندي تابلو تنوريه للساده المستمعين والمشاهدين. تابلو باش نفسروه لكم، خاطر باش نشوفوا الاسباب والمسببات وما هي الحلول. بالنسبه لي انا سليانه هي الولايه المتضرره اكثر، ولايه رقم واحد. هما يحكيوا على القروان هي برمزيتها التاريخيه، برمزيتها الدينيه، الناس يستعملوا فيها للشعبويه. انا عندي اهالي واقاربي في القروان، الاصابات كثيره وبرشا في القروان، اما سليانه راهي اكثر. ونذكرك سي حاتم اللي سليانه راهي كانت من الولايات اللي دخل لها اخر مرحله الكورونا. راهي المدينه ولايه راهي ملتزمه، ولايه معناها مهمه في النسيج الوطني. دخل لها اخر لحظه الكورونا على خاطر ثم التزام وثم انضباط زاده من السلطات الجهويه. باهي اعطيني التابلو، خلينا نشوفوا مع بعضنا التابلو شو اللي فيه. نشوفوا التابلو نسبه توتال دي زاناليز، نسبه التحاليل الايجابيه تشوفها قداش مرتفعه اكثر من المستوى الوطني 32. هذا على المستوى على العام كامل من اللي بدات الكورونا. نتعداو من بعد تو دو بوزيتيفيتي هذيك 32 نسبة التحاليل إيجابية. نمشيو للتابلو اللي من بعد، هذه الكورب. شوف الكوربة هذه أرجع لها شوي اللي قبلها شاكر سامحني، خلي ما يسالش. تو دو بوزيتيفيتي وين يضعف في فيفري وبعد يطلع وبعد يعاود يطلع في ماي. نتعداو. وهذا شنو السبب؟ هذا سبب هاتوا نفسر لك، هاني جاي الاسباب شايف اللي من بعده. هذه نسبه الرجال اكثر نتعداو. هذه محينه 20 جوان، هذه نتاع 20 جوان، نتاع 20 جوان اخر ستاتيستيك عندنا نتاع سليان. شوفوا نسبه الناس اللي يمرضوا بالكورونا، شوف بين 30 و 60 سنه هو اكثر نسبه اللي يمرضوا بالكورونا. بين 30 و 60 سنه، بين 30 و 60 سنه اكبر نسبه حوالي 70 80%. تعداو من بعد مريض الاطفال زاد دخلت في الطرح فيها بالطبيعه. تعداو. هذوما راهو اخر احصائيات صارت بطريقه علميه في ولايه سليمان. شوف هونية، شوف جيتو فيفري هذيك اقل نسبه نتاع لو نمبر دو كامل الحالات الايجابيه. شوف كيفاش طلعت القفزه الكبيره. شفت فيفري على خاطر صارت فيها التظاهرات اللي عاملاها نتاع الاحزاب. برا نتعداو. اللي صارت في العاصمه، كالكي اللي صارت في العاصمه. ايش مدخل سليانه على خاطر يهبطوا من سليانه وبعد يعاودوا يهبطوا لهم المرض. انا جاي نواصلوا مع الدكتور خير الدين الزاهي في هاي تابلو اخر. هذا شنو التابلو هذا ليفوليسيون. هذا كيف شوف هذوما نسبه الانسيدونس يبدو ندير كل اسبوع. شوف الاسبوع الرابع معناها السادس هو في ميكرو دكتور، وبعد تشوف اس 18 معناها في ماي. شوف هوني كيف في رجعنا للاخر. معناها النسبه تضعف في فيفري وفي معناها الارتفاع يبدا من فيفري. الارتفاع يبدا من فيفري ويبدا في ماي اللي هو الكوانسيد افيك العيد. دونك دو بيك اللي صاروا في سليانه واضحين. في فيفري الاجتماعات الجماهيريه اللي راهم الاحزاب وعدد وبعد العيد والعيد فك المروح نتاع العيد. علاش نمشيو من بعد نشوفوا التابلو اللي من بعد. شاكر بالقاسم مشكورا قاعد يمر فيه بطريقه ذكيه، لانه راه وصل لنا الان التابلو هذا واحصائيات جديده. هذاك علاش حبينا حرصنا باش نقدموه. كيف نسبه الانسيدونس اللي معناها اكثر معتمديه مضروره هي برقو. شوف النسبه 1146 اللي هو لو ماس تقول لك كيمياء على 100,000 ساكن. اللي من بعد اقلها العروسه
اكبر العروسه. العروسه هي اقل معتمديه مضروره نقول راهو في العيد احنا العيد سي ساكري هنا نتعداو هذوما لي سبوتاليزي 100% توتال اللي بعده باهي. حاب نقول راهو في العيد الصغير احنا سي ساكرين الناس نروحوا المناطق الداخليه في العيد الصغير سي ساكرين الناس يروحوا ودونك راهو ثم ناس عايشين في الريف ما يشوفش برشا عباد وثم ناس اصلا عنده فلاحه عنده حيوانات ما يشوفش برشا عباد. شوف لهنا نسبه الوفيات تنقلب شكون يموتوا في الاخر ما اكثر من 60 سنه. دونك الصغار اللي هما يهزوا المرض يعدوا الكبار وهما اللي يموتوا في الاخر. دعوه الكل يمرضوا ولكن ما يقتلوش معناها ما يموتوش الموتى ديما في الكبار. وهذه دعوه لابنائنا في سليانه باش يردوا بالهم على ولداهم ورجال الكبار من 60 سنه فما فوق اللي 60 سنه فما فوق. دونك هذه احصائيات علميه واضحه وجليه. هنا نشوفوا نسبه الوفيات اقل نسبه في فيفري. شوف كيفاش طلعت تو احنا في جوان 20 جوان مازال معناها مش تفوت حتى افريل. افريل هي اللي كانت البيك 49 في الجمهوريه كامله. شوف تو جوان قداش 33 نسبه مرتفعه تعداو في الولايه كامله نتحدثوا في الولايه كامله ونحكوا على ولايه سليان اللي هي توريك الوضع عامه في الجمهوريه التونسيه. هنا نسبه couverture pour les personnes âgées de plus de 60 ans هذوما par délégation. هذه على التلقيح. نشوفوا ديما التلقيح ضعيفه بكل. نمشيو ضعف كبير هيك في الحمراء التلقيح ضعف كبير. هذوما اللي مقيدين واللي الولايات. تو نشوفوا اللي من بعده تعدى اللي من بعده كيف من 50 فما فوق نسبة ضعيفة من أضعف النسب. هذوما تقريبا الإحصائيات الكل قدمناهم. هذوما اللي معناها نحب نقول الاستنتاجات. تعطيهم لنا الاستنتاجات تو. الاستنتاجات نقول اللي سليانة المرض وصل لها وتتحمل الدولة المسؤولية. خاطر هي علاش الدولة المسؤولية على خاطر في قرارات خاطئة وتتحمل الأحزاب زادة اللي عملوا التجمعات اللي هما يتسبوا في تفشي المرض. وهذا ظهر بالكشف والمواطنين كيف روحوا في العيد زاد يتحملوا المسؤوليه. كيف روحوا بالعيد والمواطنين اللي يعمل عرس واللي يعمل تور واللي يعمل فرحه ودرا شنو زاد يتحمل المسؤوليه. متفق معك. اما انا بالنسبه لي انا وقت تجي سليانه تكون من اخر الولايات وصلها الكورونا وبعد من اول ولايه معناها هونيه ثم ان موفيز غوفرنونس والدوله تتحمل مسؤوليتها كامله. احنا في التمييز الايجابي ما شفنا شيء. هاو شفناه التمييز الايجابي اللي ولينا الولايه رقم واحد في الكورونا. نحب نقول حاجه اخرى اللي ما ظهرتش في التابلو اللي كونه التلقيح ضعيفه برشا واقل نسبه في التلقيح هي في بالنسبه لولايه سليانه هي معتمديه الروحيه معتمديه مكثر ثم كسرى وثم العروس. علاش؟ الخاطر هذه مناطق ريفيه مناطق فقيره ومناطق بعيده على مركز المعتمديه. انت وقت اللي تجي تشوف الولايه هو مركز المعتمديه اما لهنا زاد العباد ما مش قيدتش حتى في المناطق الاخرى ما قيدتش في ولايه سليانه. نجيك انا بالنسبه لي انا المطلوب بالنسبه لي انا معناها اللي يلزموا يتعمل الكورونا. ثم الكورونا مرض ثم الكورونا الوقايه. المرض ايش لازمنا نعملوا والوقايه ايش لازمنا نعملوا. اعطينا دكتور خالد الدين الزاهي. انا حبيت نقول لك حاجه اخرى معناها المسببات اللي مكتوبه موجوده. علاش قلنا اللي نسبه التلقيح ضعيفه خاطر مناطق ريفيه راهو ناس فقراء باش يتنقل يمشي 30 و40 كيلومتر وما عندوش اصل حق التاكسي وحق النقل الريفي باش يوصل باش يمشي يقضي قضيته. السيد رئيس الحكومه اعلن في بدايه هذا الاسبوع قال باش نمشيو لهم يا سيدي. باش نمشيو لهم توا ما شفنا حتى شيء. ما مشاو لهمش لتوا مازالوا ما مشاو لهمش. ثم هاني مش نعطيك انا بالنسبه لي انا كي نجو للكوفيد. الكوفيد شنو هو المطلوب من الكوفيد؟ العلاج وقت الواحد عندك مريض بالكورونا شنو يستحق ادويه مسكنات على السخانه شويه كورتيكويد اما اهم حاجه هو الاكسجين. الاكسجين هو اهم وسيله. انا يشوفوا يعملوا في مستشفيات ميدانيه انا نعتبرها شعبويه خاطر مستشفى ميداني الانستالاسيون نتاعو مش برشا وقت اون بليس ما عندكش بيرسونيل اللي موجود وبيرسونيل كاليفي اللي باش يخدم الناس اللي باش تخدم في المستشفيات هذيك باطباء وممرضين وعمله وكل شيء باش ياخذ برشا وقت. الوغ انت عندك المستشفى العسكري هاو تركز في القروان وبدا يشتغل على روحه ويعاون. مش فسرلك يعاون مازال لنا با اونكور ايتي انستالي وعندهم اشكاليات كبيره في البيرسونيل اللي مش يخدم.
احنا في سليانه علاش ما تكلموش علينا برشا؟ لخاطر انا بالمناسبه دي بربي هذه ما نقولوهاش، راهي اذاعتكم الوطنيه تتكلم عن الناس الكل، واحنا ماذا بينا ولايتنا كلها باس وما عندناش فرق بين القروان وسليانه وباجه وكل الولايات يلزمنا لا احنا مش احنا شوف القروان عزيزه وغاليه، انا عندي والولايات الكل كل نقطه من تونس القروان رمزيتها التاريخيه ديما تقعد في القلب، وانا عندي عائلتي في القروان، انا جدودي مدفونين في القروان. اما نقول لك لخاطر ثم تنظيم صار في ولايه سليانه، وبالمناسبه نشكر المدير الجهوي لخاطر مش تمشي المستشفيات المحليه مش تلقى ديما سيركوي كوفيد وتلقى ناس يرقدوا وعندهم الاكسجين في المعتمديات الكل نتاع سليانه. وعندكم والي زاد خارق العاده، وعندنا والي يشتغل، وخاصه انا رجل ميدان قاعد يخدم في خدمه كبيره. يعطيه الصحه الوالي. اما الشكر هو اللي يخدموا في الصحه اللي هم المديرين والاطباء والعمله والممرضين، والقرار الباهي اللي خذاه الوزير الصحه هو وقت اللي طلبنا منه باش يغير مدير جهوي وجاب لنا مدير جهوي اللي عنده تجربه وكل شيء، وهذا اللي خلى ما ظهرش سليانه في الصوره وما شفتوش المشاكل اللي شفناها في القروان. في سليانه ثم تنظيم وثم كل شيء. لكن التنظيم فما والوقايه فما وكل شيء فما والناس كل دونك ثم نظام موجود وما صارش اشكاليات كبيره. لكن التو دو بوزيتيفيتي ياسر قويه يا دكتور. هذيك لا كونتاميناسيون، هذاك المرض كي جاء المرض احنا كي جاء المرض لقى ثم ديستركتير موجودين بلوز موا موجودين وعاونوا العباد. نعطيك كي يكون المرض موجود لازم ثم سله اكسجين. احنا ما طالبنا في سليانه مش مستشفى ميداني. اش طالبين؟ طالبين سيدي الاكسجين، الاكسجين اللي تعب كل يوم يمشوا مرات 3 4 مرات باش يتزودوا من كيف يجيبوا الاكسجين. عندك اش طالبين احنا وارجون، وكلمت السيد الوزير وما هزش عليا، وسي السمراني كلمته باش ما هزش عليه باش نقولوا له. شكون السي السمراني؟ السمراني هذا مسؤول على الكوفيد في الوزاره، مدير عام. اي سمعت به. هي حاجتنا باش يزيدونا في نومبر نتاع الدبابز فيهم الاكسجين. الانستالاسيون باش تعمل هز عليك سي السمراني؟ ما هزش عليه. ما هزش عليه. انت نايم الشعب ما هزش عليه. ما هزش عليه. والشعب زعما يهز عليه؟ يهز على الشعب كيف يطلبوا؟ توا انا مش نقول له السي السمراني هاتوا نجيه انا والمواطنين غادي على خاطر مش معقول. لا دي مشيتي تقوم بواجبك دكتور، مش معقول. حبيت نقول لك اللي بالنسبه لنا احنا وقت اللي ثم كورونا اول هاد الناس تستحقوا تو مشكله كبيره هو الاكسجين. دونك حاجتنا باش يكثرونا بالدبابس لي كونسونتراتور دوكسيجين اللي هذا تركبوا في البريز نتاع الضوء يبدا يعطيك الاكسجين. هذوما حاجتنا بهم اقل شيء او مينيموم 10 لتر 5 لتر انيفيكاس. اما من 10 لتر وانت ماشي هذا ينجم يعاونك برشا حتى في صوره ما يقص عليك الاكسجين ولا حاجه ديما عندك لي كونسونتراتور دوكسيجين يستحقوه على شيل انديفيدويل. ثم يلزم الاكثار من اسره الاكسجين. سهل الانستالاسيون بود 3 جور نجمع لك 20 30. مش اسره الانعاش تحكي اكسجين خاطر مهم ياسر. خاطر مهم ياسر. انت حتى كي تشوف توا في اللي هبطتهم البارح ستاتستيك نتاع وزاره الصحه تشوف نسبه لي زوسبيتاليزي الناس اللي يرقدوا 2800 ونسبه اسره الانعاش 118. كي ترجع للستاتستيك القديمه مش تلقى كي نوصلوا 2800 راهو عندنا اقل شيء 160 في شرطه الانعاش. وهذا مؤشر يدل على تغيير في التطور نتاع المرض نتاع الفيروس. دونك احنا اكثر حاجه حسنا بها باش ننفعوا العباد ونعاونوهم هو الاكسجين. فهمت؟ به احنا بار اكزومبل نكثروا عندنا سكانير في سلينا مكسر وكانت مش تصلح لوزاره الصحه ومن بعد تنصلت من ذلك وصلحها افيك لي معناتها فما سكانير في سلينا. سكانير عاودوا صلحها افيك لي موان دو لوبيتال اللي هو البيدجي نتاعو ضعيف. فهمتك؟ باهي رجع يشتغل يشتغل. وطلبنا اللي ثم سكانير موجود باش يعطوه لولايه سليانه اما ما ثماش مقر نطالبوا باش يقدوك المقر خاطر سكانير مهمه بور لو ديبيستاج باش تعمل تصاور للسكانير. انا سكانير موجود باش نعطيو لولايه سليانه فماش مقر. يا رب لازم يعمل مقر. يا ربي سبحان الله. وحاجتنا بحاجه اخرى بالبيرسونيل خاطر تعبوا اللي يخدموا توا تعبوا افيك لو نومبر ولا فلود مالاد البرشا مرضى اللي جايين. دونك احنا نطالبوا باش يزيدونا بيرسونيل باش يخدموا باش يعاونوا هذوما. نرجعوا توا لحكايه ما قلنا احنا المرضى وثم الوقايه. الوقايه اهم حاجه. هنا شفنا التبعات والكمامه والتجمر ما عملت شيء. مش عملت شيء. الدوله تعطيك انت تقول لك اعمل هكا وهي تعمل العكس. الفي لو كونتري. دونك الدوله فقدت مصداقيتها مع المواطنين وحتى المواطنين مش تعمل لو كونتري بالطبيعه. وقت اللي انت تجي تحل ماتشات الكره اي فهمت وقت عملنا حاضر شامل في العيد ما لعبوش الماتشات الكره ما نلعب. كي شفنا في لقاء الترجي وشفنا الملاسين وكل شيء شنو هذوك تو تشوف بعد 14 يوم تشوف كي مش تطلع. هاني وليت كان بالعلم وبالاستاتيستيك الموجودين في سليانه برك واضح
اللي في فيفري الكمامه والتباعد ما عادش ينفعوا تو. احنا نطالبوا ديما هذوكم لي مويان بازيك ديما وانا نسيست اما تحس ما عادش شالونس عليهم. التلقيح ما ثم حتى حل كان التلقيح. المشكله الكبيره اللي هي التلقيح. والتلقيح نحب نذكر سي عبد اللطيف المكي اللي في كل محضر يجبد الاستبداد وبن عليه وكل شيء. نحب نعرف انا هاك انت 10 سنين في الحكم اش عملت؟ وقت اللي تونس فيها سفر حاله وجاوك وقالوا لكم نعملوا لي زيسي كلينيك في تونس باش نشوفوهم هذوكم لي فاكسان افيكاس واللي على خاطر معنا حتى حاله باش كي نلقوا الناس عندهم مناعه نقولوا راهي مناعه جات من الفاكسان. انت ما مشيتش في التمشي هذاك، وهذاك علاش المغرب سبقتنا وبرشا بلدان سبقتنا خاطر دخلت في المنظومه لي زيسي كلينيك وكانوا عندهم هم الاولويه. عملوا تجارب على التلقيح وخذوا بعد دفعه كبيره من التلقيح المغرب ولقحت المغرب عندها 23% تلقيح احنا 3%. راهو توفير التلقيح اهم حاجه وهذه الاشكاليه. واحنا كان عندنا اجتماع حتى كنت السلاح مع السيد رئيس الحكومه وبلغنا له وقلنا له راهو هو ساعي باش التلقيح ما ثم حتى حل. مقتنع السيد رئيس الحكومه فتح المراكز مقتنع وقت قبل مقتنع وعامل مجهود الحمد لله. راهو يلزم تفتح مراكز كثيره للتلقيح. كي تلقى انت في كل معتمديه مركز تلقيح راهو هذاك باش يزيد يكون حافز للمواطن باش ينجم يلقح. راهو يلزمك توفر مراكز متنقله للتلقيح وخاصه المناطق الداخليه والمناطق الريفيه باش تنجم تلقحوا كيما شفنا الامس هاي واضحه وعندك الحجر الصحي الشامل. لا الحجر الصحي الشامل ما عادش عنده اولا اجتماعيا غير مقبول، ثانيا المواطنين هاك تشوف رافضين، ثالثا علميا ما عادش عنده طبي نحي لي الاقتصاديا مع الاقتصاديا نخلي رجال الاقتصاد خلي مروان العباسي وراضي المدب وحسين شو اسمه خليهم هما يتكلموا الدماسي وغيرنا خليهم بعد سنه ونص نفسانيين وتطبيقين صعيب ياسر وحتى علميا ما بظهرش اللي هو عنده فاعليه كبيره برشا. الكوفر كيف انا بالنسبه لي انا اهم حاجه بالنسبه لي انا تو ضرب بالكشف اهم حاجه هو التلقيح. في انتظار انه نلقحوا شنو نعملوا تو؟ التوعيه الاجراءات الوقائيه يبقى الكوفر فو يقعد الكوفر بالطبيعه والحجر الموجه يبقى الموجه نحن الحجر الموجه يبقى الكوفر فو من 10 يقعد ديما الكوفر فو هو الهدف نتاعو التنقيص بالتنقل للمواطنين. متفق معك. اما انا حبيت جنسيست ونذكر على خاطر مهم ياسر التلقيح على خاطر يلزم نستعمله في المناطق الداخليه باغ اكزومبل هذا لا بون غوفرنونس تستعمل التلقيح اللي ما تستوجبش برشا لوجيستيك كيما استرازينيكا تنجم تنزل في الجلاسير. فايزر صعيب ياسر تحضر له كل شيء. احنا نطالبوا باش المناطق الداخليه اللي ما عندهاش دي مويان نستعملوا تلقيح هذا مهم برشا راهو. والتوعيه انا سيدي اطالب من هذا المنبر سيد رئيس الدوله ان كان يؤمن بالعلم وبالعلماء باش يعطينا اسبوت يمشي يلقح مش يخرج لنا كيما المره فاتت يقول انا ما نمنش ما نخافش من الكورونا وما لقحتش. راهوك الناس اللي صوتوا لك في سليانه اللي هما 41,000 اللي صوتوا لك يطالبوك نحبك توعاه يا سيد الرئيس راهو عندنا 21% لقحوا بركه من الكور ميديكال رافضين. سيدي الرئيس عليك ان تكون انت القدوه وتلقح ويلزمك تلقح ويلزمك تعطيهم وتقول لهم بروا لقحوا راهم اهالينا قاعدين يموتوا راهو كانتشار النار في الهشي. يا سيد الرئيس غير مقبول وسيحاسبك التاريخ وسيحاسبك الشعب خاطر احنا توا في اكبر ازمه عرفتها تونس وعليك بتحمل المسؤوليه. انا عمري لا شفتك اجتمعت مع هيئه علميه وطبيه باش تسال وتشوف. عمرك عملت مجلس قومي للامن وخاصه في مجال الصحه. سيدي الرئيس ارجوك وادعوك ونقول لك راك انا نصورك عالجت عند اطباء لذا عندك الثقه في الطب عليك بتوجيه رساله توعويه للشعب التونسي عبر التلقيح في شاشات على شاشه التلفزه. وانا نذكرك اللي بورقيبه قد وعالج في المستوصفات نتاع تونس في مستشفى الرابطه وقسم القلب
ونزيد نذكرك اللي بورقيبه راهو في اخر حياته الزعيم بورقيبه عزلوه الاطباء. سيدي الرئيس سيدي الرئيس ادعوك وادعوك. عزلوك الاطباء. ميساج يعدي فيه الدكتور خالد الدينزاهي النائب بمجلس نواب الشعب، عضو لجنه الصحه بمجلس نواب الشعب، نائب رئيس وحملوا المسؤوليه كذلك ورئيس نعم وحمل المسؤوليه كذلك للاحزاب اللي هي تفصت من مسؤوليتها في ولايه سيسليانه. وانا كنائب مستقل نحاول بالمجهود اللي عندي، وانا جيت باش نخدمها المنطقه ذيك وباش نعاونها، وهذا واجبي. وانا كطبيب يحز في نفسي اليوم ونشوف ولاد عمي واقاربي كيف مسيبين في حالهم، لا عندهم دواء ولا عندهم اكسجين، وزيد تجيبوا لهم المرض. خاطر انا عندي خويا يعيش في الفلاح، ما يشوف كان مرته وولاده ونهار السوق يمشي للعطار، اليوم يوصل له المرض. من اين اتى له؟ من قرارات الدوله، من قرارات الدوله. السيد رئيس الحكومه هو مسؤول نمر واحد، اما هو جاء في ظروف صعيبه، كيفك الناس اللي يحبوه يستقيل. احنا السيد رئيس الدوله كلف الفخفاخ وكلف المشيشي، والسيد المشيشي جابوا السيد رئيس الدوله يتحمل مسؤوليته كامله. انا كوطني وككتله الاصلاح احنا دعمنا ولسنا في تحالف مع حركه النهضه، واحنا في تقاطع كبير وكامل مع حركه النهضه. احنا دعمنا لظروف معينه، لظروف الصعبه التي تمر بها البلاد. نعم، يعطيك الصحة دكتور خالد الدينزاهي. الفكرة وصلت، نبقى في المتابعة، ربي باقي الستر على أهالينا الكل. ما أطلبه منكم في آخر الحصة بجاه ربي بجاه ربي بجاه ربي استحفظوا على رواحكم وعملوا على رواحكم باش تستحفظوا على رواحكم وعلى أهاليكم، ثم استحفظوا على بلادكم. راكم ملاكة ما كمش يكون راي، أحب من أحب وكره من كره. إن شاء الله يومكم سعيد.